فيه واحد ساكن بالنفود ببيت شعر، عايش ببيت الشعر هذا هو وثلاث اخوان وابوه، امهم متوفيه ولا عندهم خوات. العنصر النسائي هذا ما يعرفوه. بعد سنه كذا، سنه ونص، تجيهم خالتهم تقعد عندهم يومين كذا ثلاثه وتمشي، ولا يطلعون بس جالسين يراعون لهم متهولين في حرمه عندهم بالبيت. كبر الولد الكبير، اكبر العيال هذولا كبر وازعج ابوه: ابيك تزوجن ابيك تزوجن. كل ما قال لابوه زوجن قال توك وغد، عمره 38 يقول توك وغد، ورعى ميت يبي حرمه وبس. ويسير عليهم من هالحايل ولد عم لهم، بس متحضر مو مثلهم هذولا ما طلعوا النفود ابد ما طلعوا النفود. الولد الكبير قام يشكي لولد عمه، قال: يا ولد ابوي عيل زوجا، انا ما عمري شفت الا خالتي اللي تكل وجه كلب، ما عمري شفت حرمه. قال ولد عمه هذا المتطور اللي جاي من حايل، قال: اصنعك عندي، انت بس تبي تشوف حرمه، انا اوريك حرمه. قال: البنات واجد واجد وصنعك عندي، بس انت عندك فلوس؟ قال: الفلوس واجد بس انتوا تسنعنا بس. قال: البنات هذول هن مكومات ببانكك. قال: وبانكك هذه بيلغف؟ قال: ما هي باللغف، ما انت ما تعرف النفود برا النفود. قال: زين واهلهن وينهم؟ لا يذبحوننا ولا شلون هذا ولا وينهم؟ قال: انت ما عليك، انت بس ادفع فلوس. قال: لك فلوس واجد. قال: اول شيء نبي نوديك الحايل ونصورك ونقص لك جواز. قال: سوي اللي تبي بس ورن حريق. قال: رعلبل يمكن انت بتوديني يم خالتي بحايل. قال: يمل الموت انت وخالتك وجه الكلب، بوريك حريم ببانكك وتقول لي خالتي، ما في خالت. طلعوا الجواز وقصوا تذاكر، وبعد اسبوع الاقلاع، وولد عمه جاب له ثلاثة معه بعد على حساب رعلبل. وصلوا بانكك، الرحلة يمكن حول 10 ساعات. وصلوا بانكك مع صلاة العشاء كذا، هم يستاجرون بأكبر فندق ببانك. هم استاجروا بالفندق بالدور العاشر، دقق أي دور، الدور العاشر. أول ما دخلوا الغرفة قال رعلبل: أنا سخنت وأبي عنزروت. قال: عنزروت ببانكك؟ منين نجيب لك عنزروت؟ قال: اشرب من هالقوارير تهو. قال: زين يوجد عندهم فقس هذولا؟ قال: إيه. قال: هاتوا لي فقس. قال: وي هذه فقس نجيب لك الحين، هذه ديرة الفقس، الديرة هذه مفقسة كله. يوم جابوا له الفقس وهو يتدهن ويحط الفقس بالدريشة، انتبه للفقس هذا وين حطوه بالدريشة. تدهن ونام وقعد الصبح. يوم قعد الصبح يمر اخوياه وكلهم نومه، يمر ما يدري وين يروح. هو يطل مع الدريشة يشوف ناس تسبح مسبح، هو يقوم يراعي يا ولد، يراعي يمر فيه 3 بنات جالسات جنب المسبح على كرسي ولابسات الفيدات هذول خابرين. رعالهم وش لابسين ويحفظ وش لابسين ويلبس مثلهم ويحط فوطه هنا ومع الباب يبي المسجد. هو يقوم يستدير بالدور العاشر، يبي يحول بس ما يدري شلون يحول، ما يعرف لا صنصير ولا يعرف. هو يقوم يستدير. اخر شيء لقى الدرج الطواري، هو ينحدر معه فوطته رعلبل. ما وصلهم الا الضحى من الدور العاشر مع درج الفندق. هو يجلس بجنب المسبح والفوطة يقيل نهل. هو جلس بجنب المسبح مجعي، ما يدري هو سبيل هو بفلوس، يبي يسبح ولا يدري شلون. هو يقوم يراعي للبنات من قريب، يا مار بنات، أول مرة يشوف بنات بحياته كلها ما شافوا بنات ولابسات الفيدات هذول. البنات هذول كل ما نقز واحد من السبرنج كان يصفق له، هو رعلبل اللي راعي لهن. اكتشف رعلبل ان المسبح هذا سبيل، كل ما جاء تايلندي قط ملابسه وسبح. هو يقوم يبي يكشخ عند البنات. المسبح اللي بتايلاند هذا بأكبر فندق مو أولمبي، دبل أولمبي 20 مرة. الأولمبي 3 سبرنجات، هذا 26 سبرنج ينزلون منه مظليين باحتفالات بانكوك. وصلت المعلومة، الناس تطمر من ثاني واحد ثالث واحد، يعني أعلى واحد ثالث واحد، والبنات يصفقن. هو رعلبل تناوش السلم على طول، ما راح سبح ولا شيء، هو ما يعرف يسبح ولا عمره سبح بحياته كله.
يوم جاء السلم الخامس يا هذا الفقس بجنبه يراعي له، يا هذا اللي تدهم بو البارح. بقي 21 سبرنج فوق. يوم جاء السبرنج السابع وتجي الشرطة سكرتية هذول حقين الفندق يطلعون اللي يسبحون كلهم، ممنوع أحد يرقى مع السلم. إنه إن رعلبل هذا وصل مرحلة انعدام الرؤية، خلاص راح بسمة، لا يطب على راس أحد ولا شيء، ممنوع. الوكاد بيت رعلبل يا ما وصل آخر واحد بسمة بانكوك. رعلبل هو يطبح من السبرنجة 26، هو يجي يمشي 7 مليون للمسبح. يوم قعد بعد 6 شهور يمر عمه قدامه وهو على سرير وابوه بجنبه. يمر يقول عمه لا والله وجهه هاشر ازين من الشهور اللي زلن، اثري جايبينه بالاخله متكسر يا ولد، حتى ذانهم مجبصينه. جايبينه بالاخله من تايلاند، المستشفى الملك خالد بحايل مرقد له 6 شهور فاقد الوعي ما ادري، يحسب انه بجنب المسجد. وابوه يقول رايح يدور الفساد وعاقب والله شوفوا كله مجبص، بس عيونه ما تفضغن حتى خشمه مجبص. حوذ بالله يا السالفه، هي تتخلص انا بالاشتبه ما حسبها اللو.